وكأن العالم لا تنقصه أزمات ولا تنقصه حروب ولا تنقصه صراعات، حتى يخرج زعيم كوريا الشمالية مهددا بإبادة دول بأكملها، واضعا النووي على الطاولة ومجددا العهد بحرب الولايات المتحدة. والقصة من البداية. جرت في كوريا الشمالية احتفالية ما يعرف بيوم النصر، ومثل هذه المناسبات هي الأفضل لديكتاتوري العالم لتسويق انتصارات لا أحد يعلم أين ومتى جرت. لكن جرت الاحتفالية وخرج زعيم البلد المتمرد على العالم كيم جونغ أون متحدثا عما أسماه مهمة تاريخية عاجلة، وهذه المهمة تقتضي بحسب زعيم النووي نشر أسلحة نووية رادعة تحسبا لأي هجوم على كوريا الشمالية. بذات الوقت الرجل رفع من سقف التهديد وكعادته لجيرانه الجنوبيين في كوريا الجنوبية، متوعدا إياها بإبادة جماعية على حد تعبيره، والسبب بحسب كيم هي محاولات الجنوبيين تعجيز كوريا الشمالية. ولأن الجنوبيين يدخلون في فلك الحماية الأمريكية في العالم، قال الرئيس الشمالي الكلام للجنوب ولتسمع أمريكا، حيث جدد العهد بأن بلاده مستعدة لخوض أي حرب مع واشنطن، بل والتصدي لها وردها. كلام لا تلقي له واشنطن عادة أي وزن، فبنظرهم الشماليون الكوريون يقولون مثل هذا الكلام للتسويق الإعلامي للداخل الكوري، فأمريكا ومعها المجتمع الدولي تطبق حصارا على بيونغ يانغ منذ سنوات، وما تفعله كوريا للرد هو تصريحات من هذا القبيل تتوعد فيها القريب والبعيد بالإبادة والتدمير. والحقيقة في هذا أن لدى كوريا القدرة، لكن قد لا تتوفر لها الإرادة أو الجرأة، وما يتوفر لديها من قدرة فهو الكثير، حيث مؤخرا أجرت بيونغ يانغ اختبارات صواريخ فرط صوتية وصواريخ أخرى قالت أنها قادرة على حمل أسلحة نووية تكتيكية جاهزة للرد على أي هجوم محتمل. وقبل ذلك اختبر الشماليون أيضا عددا غير مسبوق من الصواريخ البالستية، بينها صواريخ بالستية عابرة للقارات وصواريخ جديدة تفوق سرعتها سرعة الصوت، وصاروخ قصير المدى يحتمل أن يكون مصمما من أجل الأسلحة النووية التكتيكية. وخلال ما مضى من العام 2022 وحده أجرت كوريا الشمالية قرابة 18 تجربة، كما أنفقت في ذات الفترة قرابة 650 مليون دولار لتطوير صواريخ وأسلحة جديدة. وهذا الرقم من التجريب والأنفاق اعتبر مؤشرا على مخاوف لدى الكوريين، وربما أكثر من مخاوف فيما قد يكون تأهبا واستعدادا لأحداث أخرى. حيث مطلع العام 2022 غزا الروس جيرانهم في أوكرانيا بحرب أربكت حسابات العالم وأشعلت الصراع مجددا بين الشرق والغرب، ووضعت المعسكر الشرقي القديم أو ما تبقى منه في مقابل حلف الناتو من جديد. كما جرى أيضا ارتفاع في وتيرة التهديدات الصينية لجزيرة تايوان واحتمالية إعادة ضمها وتوحيدها مع الصين وبالقوة. ومعلوم أن كوريا الشمالية هي حليفة لكل من موسكو وبكين، وأنها تستفيد حتى الآن من الحماية التي يوفرها لها كل من الروس والصينيين. وعلى الرغم من كون كوريا الشمالية تسعى لاستفزاز العالم منذ سنوات، إلا أن سلوكها الأخير لا يمكن فصله عما يجري في العالم من تغيرات ومن عودة الاستقطاب والتعسكر. فكوريا هي إحدى أوراق الصينيين والروس للرد على الأمريكيين الذين يتواجدون في شرق آسيا عبر حلفائهم في اليابان وكوريا الجنوبية. وهذان البلدان تحديدا، أي كوريا الجنوبية واليابان، هما أكثر البلدان التي تتعرض لتهديد بيونغ يانغ باستمرار، وتحديدا الجارة الجنوبية التي وعدها كيم مؤخرا بالإبادة. وبالحديث عن النووي الكوري الشمالي، فالبلد المتمرد على العالم هو أحد البلدان 9 في العالم التي تمتلك ترسانة نووية، وكوريا هي واحدة من 3 دول تمتلك الأسلحة النووية وترفض التوقيع على اتفاقية عدم الانتشار رفقة كل من الهند وباكستان. كما لها وضع خاص من حيث عدم الإعلان عن حجم ترسانتها النووية رفقة إسرائيل، لكن بحسب تقرير لموقع بزنس إنسايدر فإن كوريا الشمالية تقبع في ذيل قائمة الدول المالكة للنووي بترسانة لا تتجاوز 60 رأسا نوويا،
تسبقها إسرائيل 8 في الترتيب ب80 رأسا نوويا أيضا بحسب ذات الموقع، فيما تحل الهند في المرتبة السابعة ب140 رأسا، ثم باكستان سادسا ب150، في حين تأتي بريطانيا خامسا في الترتيب ب215 رأسا، ثم الصين رابعا ب280، وفرنسا ثالثا ب300 رأس نووي، ثم الولايات المتحدة ب6450، وفي المرتبة الأولى تقبع روسيا ب6525 رأسا نوويا، ما يعني أن ترسانة كوريا الشمالية لا تعادل أي شيء يذكر بالمقارنة مع روسيا أو أمريكا. كما في ترتيب قوة الجيوش حول العالم يقبع الجيش الكوري الشمالي في المرتبة 30 عالميا بحسب موقع جلوبال فاير باور المتخصص، أي بعيد جدا عن الصدارة التي تحتلها الولايات المتحدة، حيث لا مقارنة بين البلدين، وما تفعله كوريا الشمالية من استفزاز هو فقط من باب المناكفة السياسية، وقد لا يتم ترجمة تهديداتها هذه إلى أفعال، وقد يكون ذلك. ففي العالم المضطرب حاليا من الصعب بمكان التنبؤ بمستقبله.